السلام عليكم، حياكم الله أصدقائي. رحم الله امرأ سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا تعامل، صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. الدين معاملة بكل شيء. إذا كنت رايح المحل تشتري شيء معين وما اتفقت، شيء طبيعي، اكو بدائل اخرى، اكو محلات ثانية، صح؟ ماكو داعي طرف يسيء للطرف الثاني او ينتقده او يتهجم عليه. شيء بالشيء يذكر. اشروا الاثنين شباب، قالوا تاكسي لفلان منطقة، تمام اصعد. صعد الاول، الثاني صاح جماعته، صار مجموعهم 7. قلت له اعتذر اخويا، سيارتي تشيل 4، ممكن طفل او 5 ناعمين، بس انتم صحة وعافية فاعتذر منكم. الاول نزل بطريقة مهذبة، الثاني سد الباب حيل. برأيكم هذا التصرف مقبول؟ اخذها مني اكيد مرفوض. انت تسويها؟ اذا تسويها راجع نفسك، ولو ادريكم كلكم معدلين، بس هاي الجزئية تخص اللي محتاج يراجع نفسه، اخوكم الصغير.